عليكم البنات، هذه معاكم الوصفة جديدة اليوم مع ام نانسي. عندنا هنايا القرنون محشي بالفرماج، وعندي هنا ال blanc تاع الدجاج، ما درتش اللحم انايا، حمرت هنايا الفخذ. وهنا عندنا ترقيده تاع سلاطه تاع الخدامات، يعني يعتمدوها ما ديري لهاش الخل. وهاي لك، يلا نبداو على بركة الله. يلا معايا دركا نبداو على بركة الله. ندير قيس زوج مغارف تاع زيت هكذايا، بسم الله. نزيد عندنا هنا la cuisse تاع الدجاج، ندير la cuisse تاع الدجاج هنايا، نزيد معاها نص حبه تاع بصل râpé مبشوره، ونغلق عليها حتى تتقلى شوية. هاي لك البنات، درك راني درت الفلفله، درت الباذنجان تنشوى. هذه الوصفة درتها للخدامات، يعني يعتمدوها، من بعد نوريها لكم. دوك نشعل فورنو خليهم يتنشواو. وهنا هاي لك la cocotte تاعنا راهي تتقلى. البنات رايح ندير هنايا العقاقير، توابل راس الحانوت، ندير هنا فلفل اسود هاي لك. من بعد ما تقلى البصل، لخاطرش كي نقلوه مع العقاقر ينحرقوا يعني. نزيد لها مغرف صغيرة تاع طماطم مصبره، يعني للذوق، كل واحد واش يحب. كاين اللي يحب يدير طماطم، كاين اللي ما يحبش يدير طماطم. نزيد هنا حبيبه تاع جزر، تطلق لنا شوية البنه حلوة في المرقه. ونضيف هنايا قد زوج كيسان تاع الماء باش الدجاج تاعنا يطيب، يدخلوا طياب. نزيدو شوية تاع الملح حسب الذوق. هاي لك الفلفله تاعنا راهي تتنشوى منها هي والباذنجان. هاي لك القدرة تاعنا راهي تغلي، ندخلها طيب شوية، نزيد لها الجلبانه. هنا راني مع شلاضه، نديرها هنا في ال sachet كيما العادة. لا ندير طبسي كامل. هاي لك ودوكا مازلت البنات مع المشوي، راني نشوي في الفلفل. هاد الطريقة انا نعتمدها بزاف بزاف، ونشويها ونديرها في الكيس بلاستيكي، ونعاود نولي نقشرها ونقيها. عندنا هنا البنات صدر تاع الدجاج، يعني شوية. عندنا ثوم، قصيصات تاع الثوم، نزيد لهم الملح، نزيد شوية تاع توابل، نزيد الفلفل، فلفل اسود، هيا ونرحيها مع بعض. نرحيوه وداك نرحي اللحم تاعنا. بسم الله بسم الله. ودروك هاوليك الصدر تاعنا تاع الدجاج راني رحيتو. يلا بينا درك نوجدو الدولمه تاعنا تاع القرنون. ودوكا كي طاب الدجاج تاعنا شوية، دخلو طياب شوية مع la sauce وزروديه، ندير معاها جلبانه، نزيد لها هنايا، نزيد لها البيض. بسم الله. هاي لك حبه بيض، ونخلط كلشي مع بعض. هنا عندنا القرنون مثال كي طيبة يبقاو عنده هذو مثال يكون هكايا، هيا طييهم بالمقص هذيك هكا. الموس كون طية دوكا بالموس يخسر، هكا كي طية بالمقص ما يخسرش. هذوك الزوائد طييهم بالمقص هكا. يبقى هذا الخدش هكايا طيب بالمقص. دوكا البنات ندير المقله تاعنا تسخن ونروحوا للقرنون تاعنا. ودوكا نبداو بسم الله. عندي هنايا الفرماج، عندي هنا مادام عندي الحبة كبيرة يبان ندير فيها بزاف هكايا. ناخذ هكايا تاع نغطيها هكا ونزيد نغطيها هكايا الحواف ونديرها تتنقلع. انا ما نديرهمش في الفوق، نقليهم في المقله عادي. وان شاء الله تعجبكم الوصفة وان شاء الله تعتمدوها وتعطوني رايكم في التعليقات. هاي الحبة تاعنا دوك نزيد هذه. هاملك القرنون تاعنا مع السرده تاع الدجاج مع الفرماج راني قليتهم. هاملك كيفاش جاو، هاملك جاو ما شاء الله عليهم. زدت معاهم هادو كي بقات لي السرده يعني، زدتهم درت مع كايا كيما الكفتة. ودوك البنات راني نحمر الخبز تاعنا في المقله. درك ندير الحبيبات تاعنا تاع القرنون، نديرهم في القدرة تاعنا يغليو شوية ونطفي عليهم. بسم الله. هذيك القدرة تاعنا راهي تطبخ. خليها تتجمر واحد 5 دقائق ولا ونطفي عليها. هاي ديك القدرة تاعنا طفيت عليها. هاوليك الدجاج تاعنا راهو طايب. ونجوز منا للفلفله تاعنا والباذنجان تاعنا المشويين، نقوهم نقشروهم نخدموهم bien، راهم يفوروا الله الله. بسم الله. نبدا نقشر معاكم الفلفله هذه. انا تشد لي سمانه راني معتمدتها يعني ونسحقها هكذا. بسم الله. يعني وصفه ما شاء الله ولا غير اعتمديها، و surtout هذوك الخدامات اللي ما عندهاش الوقت مسكينه باش تقشر كل وقت، وكم عارفين باش تشوي كل وقت وتتعب، يعني ما عندهاش الوقت. زيدوا الفلفله من هنايا. عندي هنا الفلفله الحمراء هذه حارة اختيارية، يعني اللي ما تحبش دير فلفله حارة ما ديرش. انا à mon avis ما ناكلهاش، درتها يعني présentable. هذا مكان. هكذا زيدوا الفلفل اخرى. ريحتهم راهي تجي هايلة. هاي ليك ما نحرقت ما والو، راهي هايلة، غير القشرة برك اللي نحرقت. نزيدو باذنجان. كيما راكم تشوفوا فيا راني نغسل فيها. هي اللي تكون شاطرة بزاف بزاف ما تغسلهاش، يعني راني نغسل فيها هكذايا. بسم الله. هكذا انا اللي ضيق الوقت وراكم عارفين. دوك نكمل من هنايا الفلفل ونزيد نقي الباذنجان. يعني وصفه ولا اروع. اعتمديها اختي العاملة وما تندميش، جربيها وردي لي الخبر. هاي لك الفلفل تاعنا، هاي والله عليه. دوك نزيد الباذنجان تاعنا نقشرو. باذنجان عمره شوية عزيزه عليه، غير بشوي هاك. طيب واحد الطياب كيما الفرماج. ودوكا نبداو نقطعوا الباذنجان تاعنا. بسم الله، هاي ليك هكذا. ما فيها باس كي تلقاو هذه تاع المشوي، معليش normal. كي تبغي اختي ترقدي مثال هذه شلاضه، ديريها هنا في هذه les boîtes سكوفي تاع الزجاج ولا تاع تكون تاع بلاستيك، l'essentiel تكون ناشفة. هاي لك ناشفة، هاهي ناشفة، هاي لك، هايبه. بسم الله، نبداو نديروها هنا. ودوك نزيد معكم الفلفل. ودوك نبدا نقطع معكم الفلفله تاعنا. بسم الله. طبيعة الحال مور ما نقيتها ونحيت لها زريعه وكذا هكذا. نزيدو لها الثوم، ونزيدو لها زيت الزيتون هكا. هذه اسمها ترقيده، هذه ما ديريلهاش الخل، ماكش راح تاكليها في هذاك النهار. كي تكوني رايحة تاكلي باش ديري لها الخل ولا القارص. هاي لك الوصفة تاعنا تاع اليوم. عندك الدجاج، عندنا الدجاج هنايا، عندنا القرنون تاعنا محشي بالفرماج. هاي لك دوك نوري لكم. بسم الله. هاوليك طاب رائع ما شاء الله، طاب روعه، والريحه واش نقول لكم ما شاء الله. عندي كيبقى لي هنايا الدجاج شوية تاع الاخر درتو كفته. عندي هنا هذه الترقيده هنا، كي تبغي مثال تاع سمانه يعني رقديها هنايا بالزيت، ما ديريش الخل. وهنايا هاي ليك هاي تاعنا درتها مع الاخر، رايحين مع الطبق تاعنا. الى فيديو اخر.